بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب محمد وآل محمد أجر محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما أنت أهله. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أكرم خلقك جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب محمد وآل محمد أجر محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما أنت أهله. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أكرم خلقك جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب محمد وآل محمد أجر محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما أنت أهله. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وبارك وسلم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أكرم خلقك جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب محمد وآل محمد أجر محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما أنت أهله. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أكرم خلقك جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم يا رب محمد وآل محمد أجر محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما أنت أهله. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أكرم خلقك جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله.